السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا l'inscription في un ديال les meilleurs brokers اللي انا personnellement هو باش كنخدم، حيتاش فيه spread منخفض اول حاجه، وثاني حاجة فيه حتى السحب والايداع فوريين، يعني sur place، و les étapes ديال l'inscription ديالو راه vraiment très très simple. اول حاجة غادي ندخل لهاد la page انستغرام، غادي نلقاو فيه هذاك le lien اللي كتشوفوا، غادي ندخلو ليه، غادي نبركو على داك le lien اللي طلع لينا. Après غادي نبركو على s'inscrire. راه vraiment هادشي très très simple. غادي نديرو le pays ديالنا اللي هو المغرب، Maroc. غادي ندخلو l'adresse mail ديالنا، من بعد غادي نديرو le mot de passe، وخصكم تعقلوا على هذا ال mot de passe. ال mot de passe اللي دخلتو تعقلوا عليه، خص يكون فيه les chiffres و les nombres، وديروا فيه arobase ولا شي حاجة باش يكون عندكم un mot de passe اللي مزيان. Voilà كيف ما كتشوفوا. من بعد غادي نمشيو غادي نديرو un compte réel، كليكيو على un compte réel. Voilà من بعد هانتوما غتخرج لكم هاد la page، غادي تكليكيو على compléter le profil، غادي نمشيو غادي نديرو lancez-vous dès maintenant، غادي نبركو عليها. غادي يوصلكم un message في ال boîte mail اللي دخلتو، غادي تهزو داك الكود اللي تصيفط لينا، code vérification، وغادي تدخلوه كيف ما كتشوفوا هنايا. Voilà راه les étapes راه vraiment راه simples، ماشي شي حاجة. بعد غادي نمشيو غادي نديرو compléter maintenant، غادي ندخلو le nom، le prénom ديالنا، المهم les informations اللي عطينا هنا غادي ندخلوهم، la date naissance، من بعد غادي ندخلو ال pays de naissance Maroc، غادي نختارو واش femme ولا homme ولا هادي. غادي ندخلو l'adresse ديالنا، l'adresse ديال السكنة صافي. وغادي نديرو من بعد continuer. L'adresse راه ديرو l'adresse ديالكم، راه ماشي شي حاجة هادي. Voilà كيف ما كتشوفوا. بعد غادي نكليكيو على continuer. هاد غيطلعوا لكم هاد ال formulaire، راه حتى هو simple ماشي شي حاجة، راه كتختاروه على حسب داكشي نتوما اللي بغيتو. المهم غادي تشوفوا انا كيفاش عمرتهم. Donc une fois كنجاوبو على هادوك les questions اللي عطاونا، كنكليكيو على هادو كاملين. Après كندخلو le numéro de téléphone ديالنا اللي خصو يكون خدام، حيت غادي يوصلنا فيه un code vérification. هذاك الكود خصنا ندخلوه. Voilà كيف ما كتشوفوا نتسناو واحد شوية بيد ما يوصلنا ال code. Voilà ال code وصل، كندخلو الكود صافي. من بعد كنديرو كيف ما كتشوفوا vérifier les documents، كتختاروا نتوما اشنو les documents اللي بغيتو. هانتوما غادي تشوفوا كنكليكيو على هادي. من بعد كيعطيوكم les documents اللي بغيتو نتوما تفيريفيو بهم ال compte ديالكم، يا اما la carte d'identité ولا passeport ولا ال permis ديالكم، ولا المهم على حسب نتوما اشنو اللي متواجد عندكم ديك الساعات صافي. من بعد كندخلوهم. Voilà كيف ما كتشوفوا كنمشيو لهنايا كنطلعوا هاد les informations de compte، حيت غادي نبغيو داك l'identifiant باش ندخلو سميتو ال MetaTrader. Voilà كنكوبيوه، كنمشيو l'application MetaTrader، كندخلو gérer les comptes. Voilà، كنكليكيو على gérer les comptes. Voilà، كنخرجوا هنايا، كنبركو على Exness، كنكوليو هذاك ال login اللي خدينا من سميتو Exness. صافي، من بعد كندخلو un mot de passe اللي حتى هو خصنا نكونوا عاقلين عليه. كنديرو un mot de passe ديالنا، من بعد كنختارو شنو serveur بغينا et voilà. Donc كنوصلوا دابا la fin ديال la vidéo ديالنا، نتمنى تكونوا استفدتوا منها. L'inscription vraiment راه سهلة بزاف، راه même pas كاع 7 دقائق غتكونوا درتوها، وكتستافدوا حتى من un compte démo باش تجربوا فيه، باش تعلموا فيه.